يا لطيف الموقف، يا لطيف الوقت اللي وصلنا له، يعني عاد يروحوا للمقابر يعني ويديروا les lives. يعني اين حرمات الموتى؟ اين حراس المقابر؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يعني والله كارثة، أقسم بالله العلي العظيم راهي كارثة. هذه من علامات الساعة، والله كارثة. شوفوا شوفوا الإنسان هذا، يعني شوفوا وسمعوا يعني وقولوا لي رايكم، عندي الحق ولا ما عنديش. جميلة اختي. خليه يقعد. فيها جميلة، فيها ريح تما، فيها غنقطع. هاتي تعرضي عليا انا في كاس يا رسول الله يا انت بلادي، عرفتي كيما هم دايرين، ديريهم يشوفوا من المطر لا يخبر. يا لطيف، وين يروح بنادم يصيبهم، وين يروح بنادم يصيبهم. الفكاهي من جهة سمحي لي يما هما من تما تما كان ما تمشي الحس ها ما تخيل. قالت لك الله يحاولك ان شاء الله ستين وحده. والله حابك سامحوني. من أهل المقابر تروح تدعي لهم، تدعي لهم، مش تدير تشوش عليهم. حسبي الله ونعم الوكيل.